مرحبا. كاين قد ثبت فيكم من الاول هكا، كاينهم كل عائله العروسه والعروس منبوذين. والله مع الكراسي بالواحد بالابيض بقلاوه ما عجبتكمش؟ تونيكا مرحبا بكم. انا اللي يعجبني في الشعب التونسي مهما كانت الظروف ديما عطيها يشطح شيخ، حاجه مش نورمال. والشعب مقلوب، شعب بالمقلوب نعيشوا. والله تقول له ماكله بعضها لبرا يقول لك واه، تقول له عنا الكرتوش كرتوش الحمد لله، خالك توفى لا يا رحمه توفى. تقول له راك دوبل الحمد لله يا امي ملاش. مش نورمال والله. عندنا مشكله مع الشتيح راهو. لا بلوس تونسي مشات حتى تعرف خدمته. مشكله كبيره مع الشتيح. تونسي قرر ما يستحش يقول لك مخي ما حبش وبدني يخسر. ها يا ودي المشكله بلاد نتاعنا نص ساعه تضرب التونسي يطلع الحبيب باش يقوم يسطح في عرس. يا حاجه قوم استعاش ولدي عاش ولدي، يا حاجه قوم عرس بنتك يا ولدي ما نجمش، اما اذا قامت تشطح يا حاجه قعدتيش سيارة روحوا العرس وفاه يا وليدي قلبي يا وليدي عندنا بلاد في الشتيح مش نورمال. ولا تحب تعرف بلاد تونسي بلاد في الشتيح ولا؟ شوف فرنساوي كيف يشطح وتونسي كيفاش يشطح. فرنساوي كي يشطح يبدا محترم روحه حتى في الشتيح، واه ما يغزل حد، يبدا مع روحه واه ان دو، يبدا حاسبها واه جو ماميوز، يبدا يحكي مع روحه ما يهمو حد واه جو ماميوز. تونسي يبدا يشطح يهبط الناس الكل معاه طي عاد هتفول على اشطح وحدك بقلة ان شاء الله. بون علاش هذا الكل؟ نحن شعب مقلوب، شعب مقربع، الشعب الوحيد اللي عنده كسكروت اسمه مقلوب. رانا كل شيء بالمقلوب نعملوه. الشعب الوحيد يمشي في عقله الخدمه كي باش يروح يرقد مزروب. رانا تلمو مقلوبين ماناش نورمال. الشعب الوحيد يبدا يستنى فيك نهار كامل تجي يقول لك جيت. الشعب الوحيد تعطيه كف يقول لك في شكون تضرب. الشعب الوحيد امك تفيقك في الليل تقول لك رقدت وانت لا يا امي توفيت نكلم فيك من الجنه لاباس. ربيونا بالمقلوب راه من الصغر هذيك تربينا عليها. كي تبكي امك تعمل بالسكتك تعطيك تريحه. انت تبدا سكر فمك كي تساعدك يا رب يا امي يعطيك وامي وعقرب عمي يا ملقوت انا امك نجيب الكلبه اللي جبت امها. وانت تعدى تسخفك تقول لها يا حاجه علاش تضرب في شامك في والدي يا ولدي نحب وكبتي. ربيونا بالمقلوب. ربيوك انت بيبي اونفون شاك واحد انوسون تختار ديما واحد تحبه. يقول لك تحب عمو تبدا هي تحب عمو هي قول له ينام بوك تبصق تو. ماناش نورمال. لا بروف عام كامل يخوفوا فينا شعب. انا راكي راكم نبهت عام كامل يخوفوا فينا ما تخرجوش. هاو الشعامبي هاو الكرتوش هاو قنابل والناس هاي برا هاي في المسرح هاي في يودي الشعب التونسي مناذل يخرج. يودي عام كامل نسمعوا في السيف طاق الكرتوش والعباد تشطح ربط تشطح شماريخ شمك في والديهم شماريخ. حقا فما سامحوني دخلتوا المسرحيه واحد دوبي 3 موا في الشعب التونسي رجع يتبسم فرحان ومش مشلق متلف ما عادش عنده ثقه في حتى في فرحته. فرحان هكا الشعب التونسي فرحانين. السلام بو العروسه جاء والحمد لله جيرن بور بو العروسه سافال ديكابوتابل من توا موسيف. فم بيروكيت ما يشلقوش توا جدد تحبوا ناتيريل هكاك خير باش تغزل له حتى مرايه مهفه حبك هكاك قعد ناتيريل خايب كيما نحبك انا. بون بالحق فما فازه الشعب التونسي فرحان بها ومش شالق. فرحانين مش بالحكومه الجديده اللي جات نحكيو عليها، فرحانين بك المناظر اللي مشاو مناظر وجوه الكبي ريتس مش شالقين ما نجمش يخرجها. بس ساعات التونسي عنده فرحه وحاجه يقول لك والله عندي حاجه مش عارف نعبر عليه هاني هنا. هيك المناظر هذوكم كل يوم نشوف فيهم في التلفزه ما غير ما نشعروا حاله كبي في مخاخنا عطاونا الشاب يصير فيهم عميق
منظرهم تاع دمار باش يعملوا لهم، مش ترد وزير، ترد رئيس امريكا يقعد زايد ولا وزير على وزير يولد ياخذ شي في التلفزه وانت بابا شكون الخول ما تخافش حاج وانت لا تخاف. غنوشي الرئيس نتاعهم من ليغونس قد ما لبسوه وباقي معود، هادي كوستيم يعملوا له هكا يعمل هكا زايد. جوتشي يندب قال لي انت زايد صاحبوه زايد باتاي بيردو. والله عمري ما حضرت عليه سكيتس غنوشه ما كي نسمعه يحكي تقول كتريل قديمه يعمل له دزه معلم يبدلوا له البوجيات كي عطى ربي عندكم المليار دواء. وبليس الشعب التونسي ولا رابيد ما عادش كيقبل لي زابي تك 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 والراجل مازال ما كمل جملتك لما كبرنا شعري بالشيبي ما حبيت تقول نحن صغار اش حبيت تقول ربيد عليك ما تنجمنيش. فرحانين نحن بالحكومه الجديده زاده نضاف وموا. واحد صحافي قال لي شبيك عمرك ما حكيت شبيك تحكي على الحكومه القديمه وما تحكيش على الحكومه الجديده؟ قلت له شكون يعرف؟ قال لي سمي لي 4 وزراء. قلت له كربول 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 والله ضحكتني كربول. تضرب في الظهر لي تضرب في الدواء تجري من وزاره لوزاره وزير الثقافه ومن بعد تلقاها في التلفزه شبيه نتعدي نشره جويه مدام وكاو تبارك الله عليها ما عندناش مش مستنسين بوزير ناشط قلقتنا طيحي شويه قومي مخ والله ما احلاهم هاك الوزراء جدد نظاف ريحتهم بالصبون مسك من التلفزه تسمى. وزراء القدم نتاعنا بالغرنوجي بجماعتهم توا يعملوا في القوارص. العريض يا اخي اول ما شد الحكومه في القصبه في حومتي غادي عمل جي عامل كالعطر نتاع الموتى عرفتيه سمي موتى سمي افراح عطر جديد حلو يودي هو خرج من الحومه ونهار ما نعرفوش وقت ولاد الحومه الكل قمنا نعزي في بعضنا صباح الخير شكون توفى. جماعه ذوما محلاهم جدد دك تحسهم نظاف كل شيء يحكوا بالدونديفريز كل شيء كل شيء كل شيء هاك. قارين عندهم الهافارد قارين في الانجلترا في امريكا قارين عندهم دبلومات من الهافارد. شنو سكتش باش نعملوا علمهم من على القليل الاخرين ساهلين تنحي مخك تعمل عليهم سكتش ما يلزمهمش مخ يلزمك تهبط الدقري بهيمه نوصلوا له في سعادتك باش تفهمهم. انا نحب نفهمهم نقطش لبهيمتي نقول ذوما باهيين يساعدوني وذوما نمشي نقرا بلي تكانسل بالرسمي. اما الكربول كيفاش سمعنا بها ما مساكن هما ساكن المجلس التاسيسي وقت جابوهم تعقلهم الحكومه على الاول ما جات جديده اللي جابوهم من امريكا وفرنسا اللي كان يخلص في 2000 هبطوهم طول الزو مجلس التاسيسي ما فهموش بعض شوك كولتوريل سيرتو كربول مسكين دوب ما دخلوا قصاص سب خلينا نشوفوا شكون قصاص شكون يكربول. كربول 600 سنه قرايه في مخ قصاص مسالف 600 سنه قرايه عملوا له تيست لقاو عنده موان 600 طايح نورمالمون في بلاد تحترم روحها ريشيرشي في وزاره التعليم والتربيه هذيك 600 سنه. نورمالمون كي يجينا عبد قاري كيكب نحن سيرتو نحبوا نبنيو البلاد نقولوا له مرحبا بيك كي جانا اش قال لها هزي روبتك وبري روحي قوة تربيتها ما تغشتش تفرجتوا وقتها ميم با اون رياكسيون علاش ما فهمتوش مازالت كي جات من لونجلتير ما فهمتوش. دارت الجمعه الرئيس نتاعنا قالت له ايه لا سومان كاس كيلا دي ما فهمتوش قالت له كاس كيلا دي سلوي لا لو كوبور قال ما نعرفش انا بدي ما نعرفش ما فهمتوش. قالت له شكون هذاك؟ قال انيماتور اللي هي بالبخور في المجلس التاسيسي حفاله يقول انا راجل انا راجل المسكوت بتاع الرجوليه هما في فرنسا عندهم ميشلا ونحن عندنا انا راجل. والله تعقلوش الرجال القصاص هذاك تعرف قال كلمه حلوه ياسر قال من بعد انا السياسه مش نقعد فيها برشا قلت ربي باش نرجع للواجيست قال عليه ناوي ترجع اقترحوا عليك بيلوت في تونيسير ما حبيتش نازا قال لك يجي صلح معنا شويه سوارخ قولوا جمل بعد ساعات شو مشكل. القصاص راهو القصاص تاع قروش برمي لي جون اللي كتبوا اختي بيراتي قاعده ميرسي خليتك شويه خاطرك مليون يزي مليون وتسرق ياسر
هو في التونسي راهو يبدا يسرق فيك تقول له يقول لك تقول تسرق فيا يقول لك ايه بالرسمي. ريت كيف بعد ساعات يفك لك بلاستيك في الكهرباء يدور يعمل ما تعرفش معناها واحد تقول له يسرق فيا يقول لك ايه عباره انت في الليل راقد تدخل سارق للدار شعلت الضوء يقول لك رقد على روحك نحل في الجلاس باش ناخذ شويه سياخ طب شعشت المراه ما تقاومهاش مسكينه وانت تقول له ربي يعينك خلي لي شويه فلوس الغده مصروف. بون القصاص برمي لي جون اللي كتبوا الدستور دستورنا كمان فيهم ناس قاريه هذوكم راهم تاع مش تاسيسي دونك باش يصير في الدستور 50 سنه اخرين باش يصير لوك الكياس يكون ماشي كي ماشي كي يخلط اللي كتبوا القصاص يعمل لك يطيح بك كم. بون تلك فرهيده باش ياوك المناظر جاو مناظر جدد بون بور لو ما نعرفوهمش واش قاعدين يعملوا مش مشكل سي با كراف ما نعرفوش خير مي فرحانين. فما واحد برك قعد لنا كي ثلاله في وجوهنا شد في القصر غادي ما حبش تنحى كي الغراب اش يعمل غادي تمشي ويهز الكل قلع بعروقه هدي ينقص من شجره لشجره بالرسمي كي نقول كي الغراب تعدي نص الليل في كرتاج كتير في الدنيا وكرك كترينو انت تسمعوا غا ليه مشي ويزق زاد ما عادش المرزوقي تو شو اللي اسمه الزقزوقي قل يزي من الحمص شويه زيوال تو يزي مرزوقي. نحب نعتذر صار مني وقت 9 مساء وقت قلت بصراحه نحب نعتذر علاش كالزوز هذوكم الاخر اللي يبكي في البركون والاخر نعتذر ما زدتش عطيتهم اكثر ذوكم تاع شلابق مش تاع سباء نورمالمون تاع دماغات هذوكم والله مش ولا انا ما نحبش نحكي على الكاميرا الناس كل سبوني عليها. فما واحد تكلم كان قاعد رايف خرج الهمامي بعد 3 ايام خرج زعما حب يوقف مع صديقه المرزوقي قال انا نعرف ونشهد اللي المرزوقي عمره ما شرب وعمري ما ريته شرب شكون شد عمره ما راه شارب. يقول له عندك الحق يا همامي عمرك ما ريته شارب خاطر عمركم ما تقبلتوا صحيين ما كنتش تعدلوا. الهمامي مش يحب الهمك الهمامي يموت على الهم الهمامي ديجا اسمه بالهم يبدا همامي مش شالق هو همامي. بون اون فيت برشا ناس زاد مرزوقي محليه ان شاء الله ما يتنحاش انا بالنسبه لي انا سورس دانسبيراسيون وموا يحنتوه حنتوه يا خويا خليه شكاكه على اعصابنا الراجل من بلاصه لبلاصه حنتوه الشعب الكل حتى امريكا والفرنسيس فدوا قال لك شنو فاش يغزر نهار كامل فوق شنو حد ما نجم يجاوبني. امي مرا كبيره جاوبتني كنساء الزمنيين تحقرهمش هذوك قالت لي وليدي مش هو بركه يستنى من الفوق قالت لي مرزوقي يستنى من الفوق والغنوشي يعس على شنب والعرايف من تالي. قلت لها علاش؟ قالت لي وليدي كي ترجع لتاريخ تونس ومش على عامين 50 سنه 3000 سنه حتى واحد ما شد تونس وخرج لاباس قالت لي مش عارفين على الضربه منين باش تجيهم مع الشعب التونسي قالت لي بلادنا على راس كلب حتى واحد حكم فينا وخرج لاباس قالت لي التونسي ما يحبش شكون يحكم فيه التونسي يكره عرفه بار ديفينيسيون حياته الكل يلوج على خدمه نهار تشد خدمه اول ما يعمل يبدا يدعي بعرفه يا رب ان شاء الله يتحرق المعمل يا رب يا رب يربح فلوس على ظهوراتنا لا يا رب يا رب باش نكره والديه ان شاء الله يموت ان شاء الله تقلب به الكهرباء 90% تحركت لهم حاجه هنا والله بالحق يكره جاره التونسي جارك يقوم الصباح قلت صباح الخير شو المنظر هذا قال لي صباح الخير ربي ان شاء الله يتعدى نهار لاباس هذا نكره والدين امه ما يحب حد التونسي حتى واحد محكوم فينا خرج لاباس بالرسمي راهو تاريخيا بالحق نحكي تاريخيا عليسه شربت السم قتلت روحها حنبال قال الهم ذوما قتل روحه حرق روحه حنبال في الاخر البي وما ادراك وكيف سخامه شليق كي الفولون كان كيفاش فين الفام تاعو مسكين بالتوالي هزوه في المنفى بورقيبه وما ادراك نحى القمل من شعورات التوانسه عمل لنا انفراستركتور نتاع بلاد كامله خرج معوش في كروسه زين العابدين ومرته قد ما تخاو في البلاد وين هم ساكن تو يعيشوا في ميكروون 6000 سخانه في السعوديه تلمو سخانه وجهه ازرق كي الضبوط ليله ولا واللي حكموا فينا ذوما عام تخفي بالك خرجوا لاباس ليه عاد زد هبناهم العرايض والجبالي الكارثمير ضربت نتاع مخاخهم بتعرفهم باخر كلمه قالوها وقت استقالوا العرايض ايش قال ليه جبالي ايش قال في اخر فيديو قال وقت خرج باش يستقيل قال كلمه حتى الامريكان والالمان هبلوا قال كلمه مش الكارثمير نتاعو ضربت برك مخه راب
قال كلمه، قال اني استقلت ونقعد الشعب التونسي بعد استقالتي باش نولي نخدم اكثر. يودي خافوا، قال لك هاي ريفوليسيون. انا الجابون ولا الشنوا، قال لك هذول بعد الاستقاله يولوا يخدموا اكثر ولا يخافوا منك الالمان. والعرايض اخر كلمه قالها كان شفت وجه الفيديو بوقتها باش يستقيل، ومعاه وقتها اسمه هذاك المنتن المعتر يضحك وقتها. قال كلمه دخلنا بها للتاريخ مع العالم. قال لما تبدل حد شيء بعد نص نهار تجي ماضي ساعه. خذ العلم يرحم والديك، حليت لنا عينينا يا معلم. كنا بهايم يا عريف، الحمد لله جيت انت. كنا نعيشوا حتى نص نهار كهو، كنا نوصلوا نص نهار نرجعوا للثمانية. ارجع يا معلم مقينا سلا فما ذي ساعة يرحم والديك. مش عاد يوسف النقزوا ما ذي ساعة مسلي مروح. الالمان والفرنسيس سورتو سويسرا يصنعوا المناقل. ازمة اقتصادية من اللي قال الجملة ذيك، قال لك صار فما ما ذي ساعة ونحن يتنا الكل نستعمل المناقل نص نهار. وقفك السواتش وميقا ما عادش تخدم شيء. اخترعوا عقرب جديد بالتوالي يمشي اسمه العرايض، عقرب العرايض. وما عادش على وقت غرينيتش توا يعيشوا، على وقت بهيميتش. وما عادش العصفور اللي يخرج يعمل كيكو فما حو با. العرايض وجماعة سي جولي تو سا. العالم الكل مخه قف معانا. نحن لينا 3 سنين تو مدينا نتسائلوا شبينا وشكوننا توانسه وعلاش. مش نحن بركة. من اللي عملنا الثورة العالم راهو بنا له مخه. الفرنسيس أكثر ناس مساكن هبلناهم مركزين معانا بالحرف لليوم. أقل حاجة تصير في تونس سيرتو اللي مهبلهم الفرنسيس ليبرتي ديكسبرسيون دو تونيزيان. حرية التعبير نتاعي. الفرنساوي يتكلموا يقول لك نو سي با بوسيبل ليبرتي ديكسبرسيون دو تونيزيان. نقول له ودي نو سي با بوسيبل يهمكم فينا. متسنسين بالهم يا ودي شمش يسيبون. آخر مرة مشيت لفرنسا الإذاعات والتلفز كل جاوني قال لي مسيو برافو لو بوبل تونيزيان. قلت شو مدخلني أنا؟ قال لي اونكو برافو لو بوبل تونيزيان. قلت له عليه؟ قال لي عملتوا ثوره بالحق راهو فرحانين بينا على الاخر. عملتوا ثوره حاربتوا على الديمقراطيه نتاعكم وعملتوا دستور في 3 سنين الدنيا ماكله بعضها وانتم وقفتوا. قلت له الحمد لله. قال لي اون بلوس برافو فوزافي سوتوني تو لي زارتيست اللي مشاو للحبس. قال لي ولد 15 سوتيان دو بوبل تونيزيان، سامي الفهري سوتيان دو بوبل تونيزيان. قال لي انت وقت حبوا يقتلوك سوتيان دو بوبل تونيزيان مي. قلت له شنو مي؟ قال لي شبيكم امينه ما وقفتوش معاها؟ عرفتوها امينه نتاع الفمان اللي عرت روحها؟ عرفتوهم جماعة فيمان جاوا لتونس عملوا انتوا باتوا جماعة فيمان قالوا شبي امين هذيك بقد ما دافعت عليكم وعرت روحها بور سوتونير لو بوبل تونيزيان. قلت لهم شنو؟ قالوا السوتيان دو بوبل تونيزيان. قلنا بعثنا لها السوتيان تحب تقعد مليش. لا ريفوزي. قلت له طفله خدمة راس مالها نهار كامل تعري نبعثوا لها سوتيان قطعوا لها رزقها ماناش قطعت ارزاق. هي كيفاش صارت حكاية فيمان راهو؟ هي كيفاش صارت حكاية فيمان؟ تعرفوهم يمينة وزوز روسيات شدوا الحبس في تونس خاطر عراو روحهم. بون كيفاش بدات؟ سيريوزمون بدات في بلجيكا مع العرايض. العرايض خرج في بلجيكا لو جاوك زوز روسيات عراو روحهم عليه. القرد كرات يهربوا فيه ويكحل نعنط الله عليهم. شكل بلاد نعنط سايب عاش ولدي هيبة الدولة عاش ولدي سايب. شنو هذا عاش ولدي شك صور لي ادوات الجريمة خلنا صور تعال نوريك تعرف كيف نعمل عليكم انا. ايش عاش بنتي ناخذ البصمات واحد ايش ثمان تقلبت تونس على الفيمان وحد ساكت العباد ساكتين. ثمان هذوك ما ينعم يا اخي امينه هذيك طفله صغيره راهو لعبوا لها بمخ جات عرت روح. العرايض خارج من القصبه وهي عملت بون نسيت القصبه حومه عربي تو الموند لا كاسبا سي جولي لا مدينه اي سي جولي مي كلها حوم عربي. باب السويقه حلفاويين باب الخضراء باب جديد باب المناره حوم مسخان. ونهار كامل هي نهارتها اللي عرت روحها تلقى فص ولد حومتي واقف قدام القصب. تلقى فص هذايا المون باندي اكبر صاله في تونس عمره 4 سنين 6 سنين حبس افهم انت. وكل يوم قدام الوزاره الاولى البوليس اللي داخل يعملوا بس الوزيره داخل بس. قلت له ايش تعمل؟ قال لي نشكلوا في حكومه جديده. امينه هاتها بالصدفه جات عرات روحها بهته. اول مره اشوف بنيه تعري روحها كيف. قال ايش بك يا نورمال؟ قالت له نورمال. قال لي ماشي نورمال ريتي ما تعرفيش بلادك رايحوا مع عربي عنا عاداتنا وتقاليدنا. قالت له شنو؟ قالها الراجل ينحي قبل كيكه ما نتعرفوش على بعضنا ما نحكوش طول عريتي
لا نشربك لك كابيسان، لا نهدي لك كعبه كرولوفيل طول. فشلتيني اول مره والله. قال ايش نعمل؟ يا كيكه في الشارع عرانب يجي نطلعوا فوق الشجره على القليل نحسبوا حتى العشر ونعملوا فرططوا ما لقيتش وين نحطوا، حطيته في النوار جاب لي برشا صغار. لا عايشكم سوء النية مش من توا نحكي على لا خاطر هاو جاو الاخرين صافا دخلوكم لواج ولا مرحبا. شو بالحق مانيش مسؤول على سوء النية، من توا جيتوني معمرين نحكي على فرططوا يا فرططوا انشوده نتاع طفوله ما تخمجوهاش، من توا جيتوا معمرين. بون شو يا اخي قتلوا لا نورمال مانيش نبزنس فيك، عريت روحي كيكا ذيك فازه جديده تو كي تبدا متغشش وفادد على الحكومه تعري روحك. قال سهله ياسر، معناه واحد متقري عاري روحه على الحكومه. يجوا ولاد الحوم يجوا المتقرين الكل ليش؟ يا العراي يا ضواي وانا ولاد حومه عربي، مره هذه يجيناك من قدام ما يجيناكش من تاني، ما تقولش غدار. بو بصراحه شبيهم البنات هذوما كيعراو رواحهم في تونس ما خذاتش سكسي كبير ياسر ودا ما وقفناش معاهم. بورتون احنا بلاد التكحيل، بلاد العراول مطلفين الرجال ماناش بلاد التكحيل. وكنساء قالوا يزي عيب. لا اختي انت ما تحبش تعرف الواقع، سيرتو كنساء الكبار كي بساعدوا. انا راجلي 20 سنه يعيش معايا و40 سنه نعرفه ما يكحلش، يظهر لك اختي اللي بتحقق مع رجالها ما يكحلش تهزوا للطبيب خير. من توا باش نحكيو تونسي اكبر كحال في العالم، تونسي انظف واحد فينا تعدى انثى عينه تعمل لا تونسي دودو يكحل. لكن عندنا زوز انواع نتاع تكحيل، عندنا الكحاله المودرن هي الجينيراسيون تاعي اصغر شويه، وكل كبار ذيك الكحاله الساندي اللي يهديهم ربي قد ما هديه ربي قد ما هو كحال هذاك. خلينا نحكيو على الاولانيين ما جينيراسيون يبدا من 30 حتى ل 40 سنه يا خاطب يا معرس. نقولوا نحن الشاب تونسي ليه عامين معرس، معناها ليه 7 سنين يعرف صاحبته، معاش 7 سنين كيف اخته تولي تحرك له حتى شعره الحمي خاوي كما يقولوا الكبار، تولي تقول له بيزوق ولا بوس خوك ما يكحلش. لكن المرأة التونسية مهفة ياسر، تعرفوا بعد عامين تقول لك سيء انا برد معايا ولا تحكي نتاع بروتوكول. مهفة ياسر المرأة التونسية فهمتها الحكاية على 3 نقاط. تغزل له دوب متر انثى متعديه تعرفوا باش يكحل، تعمل تك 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 تك. المكحول عليها، المكحول لاجلها، والمكحل فيه. تور دو كنترول المراه مهفه ياسر. تك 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 تتهنى ما كحلش دوي يا اختي. في التك الاخرانيه نتاعك نحن نديكلونشيو التكحيله نتاعنا. هذيك اسمها التكحيله اوتوماتيك ونظهروا ما نكحلوش. لك تهز المسطره نعمل هذه التكحيله المودرن. نجيب لك نساء الكبار اللي قالت لك انا لي 40 سنه مع راجلي بصعد ولد في العبد اللي عمره مريته يكحل. اختي ليك 40 سنه مغفله. اولا انت عريت نحن عامين عرس ولات كيف اخته. انت 40 سنه كيفاش تولي؟ مش اخته مش امه مش مماته، انت عباره عنده قبر في الدار. لحدش قبل ما يرقد يقرا في الفاتحه عليك انت. والله يرحمها كنت بلا تحفونه وكنت طيب لي بعد ساعات يحط شويه زوال فوق الفرش. نقص كان يحط لك كل واحده الرخام هذيك توفت الله يرحمها منذ سنوات. تحبوا ما يكحلش؟ كيفاش يكحل هذاك؟ مرأة تونسية كيف كيف العاده كبيره ولا صغيره ديما دوب ما تشوف انثى تعرف روحها في خطر. حتى كتوس. عاد نساء الكبار مش كيف بناتنا اللي ملا تك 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 لحد شيء بتعمل هكا. اختي وقتها يختف عليك هذيك نتاعك الكلب اللي في الكرهبه اللي تعمل هكا من تالي ويبدا يتبع فيها المراه وهي الكل هكا. كل بلاد والركاك هنا انا طلع عليك لا تحشم لا جعره يا حسره. شوف كيفاش لابسه وكل شيء والمحزوق والميني كان نشدك الرباك. هذا ما يكحلش اختي، هذا مش يكحل برك، هذا قنطر بيك عاملك قنطره. بون كي وافقتوا على التكحيل وصفقتوا معناها موافقين وضحكتوا، دونك نحن بلاد نكحلوا برشا. نرجعوا لسؤالنا الاولاني، علاش جماعه الفينمان البنات هذوما امينه وزوز الروسيات ما نجحوش؟ بورتون نحن بلاد تكحيل نورمالمون راهي بلاد كامله معاهم. خذيت لا فيديو تاع البنات اللي عراو روحهم جي اتودي لافير دو تري بري خدمتي.
pour les besoins du sketch. s'il vous plaît. قعدت مثبت، فهمت علاش ما نجحوش. عندكم الحق، ماهمش ينجحوا افي هذوما. السلعة بصراحة ما تنجح الجملة السلعة هذه هنا. نحن بلاد الخيرات الكسكسي والمقارونة وعيش بنتي كول باش تسحتك. هكا يمينة قلب الدنيا وتصور معرية روحها تقول عندك لاستيك دم، ماش بيك يا ذو مستيحي بهم دولة وكالروسية جايبينها من روسيا، تقول كعبتين كرموش شايحين بيسر. اخذ ان شاء الله. يا شاب واحدة فيهم تقول مماتي يغسلوا فيها لهنا. هذو مستيحوا بهم حكومة. جيب حاجة باهية تشوف شعب كامل معاك. اللهم صل على النبي. بون فما برشا زاد بداو عاد هاو بدا لطفي يسخن بسعدوا ليه عاد ما خلينا نحكيو شويه على الببليك. ثبت تاك تاك يزينا المسرحيه. بون فما حاجه في الشعب التونسي حلوه ياسر. فما ناس قاعدين يقولوا بدلنا في الثلاث سنين هذوما. لا مش في التونسي يتبدل كل ربع ساعه. تونسي حاجه مش نورمال. ديجا مش كيما دخلتوا كيما تو لينا عقلنا 20 مينوت. دخلتوا من الاول كوانسي شويه هكا. سورتو رجال مسربسين على النساء. ممكن نساك يحبوا يضحكوا. وبعد تعجبني في المرأة التونسية تتحرر في ساعة، تنسى الرجل وتنسى روحها. بعد صوتها يعلى كب ساعتك. فرقت على امي عاد، خلي امي عاد. تبقينا في الدار تتقينها لي هنا جايبني. هذا اللي صار. باش نحكي لكم الصار قبل ما تجيو بجمعة ولا 3 ايام وسا ديبون قد خذيتو تسكر. تسكر يجي وكنسى كب سعد وتسكر لطفي العبدلي. الو اسمع ماشي نتفرجوا في لطفي العبدلي قال لك الكلمة قد انك يقول فيها. وقال لك مسرحية مش بتاع عائلات، هذاك علاش نمشيو عائلة كاملة. ورجال ديما يتشوحروا. اسمع انا على خاطرك ماشي، راهو ما نحبوش ما نهضموش. تفضحوكمش ولا يغزروا لهم. عندي الدوسيات الكل. وبعد شدوا يضحك عاد تقول له بتضحك ليه؟ تذكرت صاحبي في القاعة. بون زاد فما كلي جون كوبل محل بالكم راه. كيفاش علاش؟ اللي مازال ما طيحش القدر مع صاحبته يجيبها المسرحي يطيح معها القدر هنا. تقولوا لا انا راجلي ما يحبش يطيح القدر. يظهر لك اختي ريتو قد ما هو عاقل ونظيف، قد ما اوبسيدي سيكسويل في راسه. هذه خذها باز. قد ما هو عاقل وشدد روحه، قد ما في مخه عنده تصاور معاك في مخه. ونحكي لك قد ما بعد ساعات تعرفش تحب تعرف لفوا بكف طولته يعرف. ريتو يعمل فيها محترم لفوا بكف يقول لك عندك الحق سامحني. راس تونسي ما يسيب المرأة اللي ما يطيح القدر. يجيبها المسرحيتي بعد نهارين يطفي الضوء في القهوة يولي يقول في الكلمة قد نك. تقول له يزي احشم احشم. انا تقول لي احشم تضحكي عند العبدلي وشيخة بالفلوس. وفما زاد الاخرين كلي مازالوا مرماوش يديهم. ذوك ماني محلبلهم واحد قمرت منهم 4 ديجا. الراجل التونسي البنات تهنى ومرا كبيره ولا صغير. اذا صحبتي واحد جديد ولا خطبتيه ما يفرح وما يتهنى وما يحس بك انت واللي تتابعه الا ما يرمي يده. مرمش يده كتف مسكته ساق وكا يلزم يمسك يلزم يمس ما يمسكش هبل. اي تقولوا كيفاش يرمي يده هنا ما خاطر ما لقاش الفرصه اللي في السينما. سهله ياسر. ردوا بالكم البنات فما تكنيك حفظناه. المراه التونسيه كيفاش تضحك؟ تضحكش. المراه التونسيه سيرتو كي تتسيب في الضحك تولي وتميل. هو يبدا يستنى يميل صحيتي. صحيتي يضحك يقتل بالضحك العبد اللي صحيت. دوخي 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 دوخي. شفتي قلت لك يقتل بالضحك. بون حاسيلو خلينا نرجعوا ريفونون نو موتون كما يقول. شو تونسي مالغري تو حكينا عليه محلاه ودر شنو جو وشيخات واسئله واحد. اكبر شعب به ناس. 3 سنين هذوما ثبت كل شيء. ريت الترويكا حكومة الخرويكا اللي كانت تحكم فينا. قوة الشعب التونسي بعد ما يتخذ يشري مكحل. بعد 3 سنين تبهنس وتو هما خرجوا بدأت كلهم اللي يعرضني برا شكون رشحهم الهم هذاك. شكون رشحهم؟ رشحناهم نحن بالكش رشحتهم تركي. عندنا مشكلة ما نحبوش نواجهوا رواحنا. وقيد باش نواجهوا رواحنا تو. نحبوا نعرفوا خاطر بيانتو باش تجينا انتخابات باش نعرفوا كيفاش رشحناهم وعلاش احنا رشحناهم الترويكا.
النهضه والمرزوقي والبن جعفر. علاش رشحناهم؟ ها لو بليز امبورتون مش شكون رشحهم وما بهم، نحن الشعب التونسي رشحناهم باللي رشح وباللي ما رشحش، فما الباسيف والاكتيف. نحن علاش رشحناهم؟ شنو هو الغلط اللي عملناهم؟ وكان مش غلط خلينا نعاودوا نرشحوهم، بالكش مش غلط، لكن لازمنا نفهموا علاش رشحناهم. اللي تسالوا تقول له علاش رشحت الترويك يقول لك ما نعرفش، و99% يقول لك سخفوني. تسالوا تقول له علاش رشحت النهضه يقول لك والله يسخفوا، والله يحموا القلب، كانوا في الحبس ساكن مظلومين ومسلمين، ونحن شنو؟ زنديانية؟ بالكش قبل ما يجيو النهضة كنا نعيشوا عرايش شهيد دلد نحن ومروح بمرته بشعرها من الخدمة يروح. ما أنا مسلمين كيف وما كي مسلم دخلوا طول الحكم ما حطوا يذن في الجامع ولا إمام. العرايض مثلا ما يجيش برمي مينيستر يجي له يبكس صحن متاع الدوارة في الميثا. المرزوقي علاش رشحناه؟ كيف يسخف يحمم القلب. التو المرزوقي يحمم القلب. المرزوقي تبدا فادد منه متيقر تسمع عليه حكايات تعاود تشوف التلفزه تقول يا انتي يسخف والله ما نعاود نرشح والديه يسخف. شفت كل منظر رقبته كي الزمار وجهه كي البسقيق. وصل رئيسنا محليها. يحمم القلب. انا يحمم لي قلبي. انا والله ما وسكتش يذكرني بحاجه عشتها انا صغير تعشتوها الكل. مرزوقي تنمو يسخف يذكرني بك العصفور اللي طاح من على الشم ومازال ما عملش الشعر عرفت؟ وعينيه ما تحلتش مازال كعبوره كحله هكا كله عروق ويبدا مش عارف شو يعمل في القاع بيك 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 وانت تبدا صغير مش عارف تعمل معاه يا ماما مسكين عصفور ولا فار يا ماما. بون سي افرو الطفوله. مرزوقي باش ما نظلموش كيفاش ولا رئيسنا بحق. فما اللي يعرفوا فما اللي يعرفوش، هذا يسيونري الفيريتي. مرزوقي وقت رشحوه ما عندوش سكور سيفيزون باش يولي رئيس عنده صلاحيات معناها يحكم، لكن هو شد صحيح قال نحب نولي رئيس، شد صحيح راهو. النهضه في الاخر قالوا له برا، اما لك تولي رئيس بدون صلاحيات ما تحكم في حد شيء. ايش معناها؟ معناها المرزوقي حطوهن على الوهره. وين يا وهره المرزوق؟ التو يلوجوا فيها بك الماكينه نتاع الاسار في القصر ما لقاوهاش. بون يا خويا كي ما عندوش وهره وما عندوش صلاحيات حطوا لنا واحد عنده وهره يز، خلي يرجعوا لنا التوريست. حطيتوا لنا هشام رستم ها يوهرنا الصباح يقوم في القصر شعره ورتب يبدا خالط على نجاة عطيه برلانتيه في البحر ويقول له خليني بجنبك. حطينا المرزوقي جوراسيك بارك. مرزوقي دانييرمون قال كلمه بالحق قال كلمه في الشعب التونسي. قال كلمه في الشعب التونسي، قال الشعب التونسي برجوليه عملنا فيه نحن. قال سينو طويل. انا نحب نقول له يا مرزوقي انت ما تعرفش الشعب التونسي مسكلتك جابوك من الحماس طول القصر. سي فري الشعب التونسي سينو طويل لكن قلبه ابيض. برشا باهتين يقول لك تو كيفاش يسمعوا المرزوقي تهناو. فمش مسرحيه وعرض ما عملتوش، ما جاوش جماعته ولا جماعه الداخليه هزوا له فيديو كامله صوروا. كانكم موجودين يا جماعه صوروا مرحبا بكم نخاف كان من ربي بالموسط. والله تقولوا علاش يعاودوا له في الفيديو؟ كل ما يتفرج بالعو منهم مره كملها كامله الفيديو تفرج بعد قال مبلدو جا في القيس. قالوا له سيد الرئيس مش في القيس ميرا لطفي العبدلي وقال فيك كلام خطير تحب شي ترد عليه. قالوا والله ما زلت كي رديت ها. مرزوقي قال الشعب التونسي ترى شنو؟ قولوا تعرفش الشعب التونسي، الشعب التونسي بعثوا لك ربي باش يعطيك تروازيام شانس. انتم تقولوا ويني بريمير شانس دوزيام شانس، ربي ما حبش يعطيهم. اول ما خلقوا ديجا في المنظر بريمير شانس قال يزيه هكاك يزيه بس. قال ديجا بالمنظر هذا باش يحكم في تونس. دوزيام شانس فما ربي بعد ساعات ولا عبد يعمل لك تسمع بيك كادو امبوزوني شانس ربي عطيها له باش يعاقب. يحكم في تونس بدون صلاحيات. عباره واحد هدالك فراري بلاش موتور كانك راجل سوق هاي يحكم هاي قعد كل وليد صغير في القصر يلعب بك الكهرباء بيب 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 بون شنو هي التروازيام شونس باش نعطيوها له؟ سهله ياسر. الشعب التونسي قلبه ابيض وزوالي. دونك عندنا كان الخشم ما عندنا شيء، عندنا كان الخشم يا خويا نحبوا برئيس يشبن هز خشمك الدعوه يا خويا عندك قصر في كرتاج ماكش فيها قد وقور عملوا هرنا يا خويا بهبر تحوس في القصر خشمك الفوق تونسي عزه خشمك الفوق يسلم عليك كتيبه عاد رئيس تونس
هنت لنا اوباما اخوي. تقولوا كيفاش باش نهنتلو امريكا اللي عندنا الفلوس لسلاح بتسهل. استدعى اوباما القصر ما يجيش، سخفوا في التليفون، عمل لهم تاع العصفور. تقولوا علاش تيجي معاك زاد الغنوشي يسخف يعمل تاع الجرمان. تقولوا علاش باش يجيو الامريكان؟ يجيو يحبوا الحيوانات تيجيو. اي كيفاش باش يهنتل اوباما؟ سهل ياسر، في كل قصر فما بروتوكول معروف. الرئيس نتاع القصر قاعد، رئيسنا اوباما داخل باش يسلم، رئيسنا قاعد بوهرته برنوسه حمصه غازو. باوي اخي الجزائر بركة عندها الغاز، نحن عندنا غاز ناتوريل. اوباما باش يمد يده تلفت العالم الكل يتفرجوا، هو تعدى اوباما لنهنت لك. خلي يقولوا الامريكان ملا الشعب هذايا مقبحهم يا ولد ما عندهمش فلوس لك خشم. لا طيح له قدره كل قصر اللي يجي يسلم عليه ينحك البرنوس كتبان صديق ولد بنتك. ردوا ضحك القصر نركب يحوس بك صغيرات وما هاي عمو مرزوقو هاي ماماتو مش زي عمو طرطوره. فما واحد باش تكلم عليه باش نكسر شطر المسرحيه. قريت الضحك هذا الكل باش يذي عليه. بن جعفر فما شيء. انت تقول التوانسه مهما كان في اي بلاصه في العالم نقول لهم بن جعفر تبرد لي الصاله، لازم نعاود ديماري من الاول جديد. تعمل نوايي الصاله. والله أموا واحده ضحكت مرحبا باختي حفل لي جو انت ديما. بالرسمي انا بدي حرت فيه بن جعفر، انا بدي في المسرحيه ما لقيتش نعمل عليه سكتش. مسرحيتي عملت نوايبي، ايش نقول ايش نعمل عليه بن جعفر؟ ايش نقول شعره احرج؟ سكتش بتاع الفين هذا مش بتاع الناس بتخلص 20,000. تقهر انت تلموت قهرتك الشعب التونسي على بن جعفر. الوزير نتاعو متعدي كل مره من القصبه اختفته. قلت له اوه، قال لي قلت له مش ضدك سيد وزير، نحترمك نعرفك جمله واحده. قلت له بن جعفر برجوليه، رانا الشعب التونسي كيفي انا، رانا متقرين نقول له يعمل حاجه ولا باهي. خلينا ناخذوا منه موقف على قليل النهضه نسبوا المرزوق يضحكنا وهو يعمل حاجه. قل له يخدم. قال لي رد بالك تغلط برشا، اكثر واحد يخدم هو بن جعفر في الحكومه هذه. قلت له كيفاه؟ قال لي يكرس في الحكومه. قلت له لا، ظهر لي قاعد يكرس في الشعب التونسي، رانا مكرسين تكريسه خايبه ياسر. وبعد كما 90% منكم ما فهمتهاش يكرس في الحكومه. عيطت له قلت سيد الوزير ايش معناها يكرس في الحكومه؟ ما تهنتنيش في حومتي. قال لي بن جعفر شد كراسه وقيد في غلط النهضه باش يجي نهار باش يفضحهم. قلت له شبيلته ولا فضحهم؟ قال لي ظهر لي هربوا له بكراسته. قلت له حسب رايي هربوا له بكراسته الكل. قعدت له طلاسه. لا عايشكم ما نبداوش من توا. قلت لكم مانيش مسؤول على سوء النيه، نحكي على الادوات المدرسيه. كراستان وطلاسه. انت مخك هزه الادوات المنزليه ماهيش مشكلة يا معلم. سكر التليفون من غادي ليبي، سكر التليفون. برشا يقولوا ممسته لطفي ايش علاقه واحد يتفرج فيه في التليفون بليبي هكا ولا عبد قاس ب20,000 وانا قدامه يتفرج فيا ساعتين في التليفون. شنو حسب رايك؟ وبعد ساعات يشلقوه يقولوا غادي يا في المسرح في التليفون ما لعبت لي. بن جعفر فما واحد جاني قال لي تو انت شلكت الحكومه الكل والناس الكل سبيتهم والمعارضه كانك راجل. شبيك عمرك ما عملت سكتش على محرزيه وقصاص والاخرى توميه؟ قلت لهم زملائي في الضحك نحترمهم عمري ما نتكلم عليهم، سي دي زوموريست هذوكم. فما واحد ماشي في باله نسيناه كي قدم استقالته، هو من غير ما نشعره قعد في التاريخ نتاع مخاخنا. جبالي قدم استقالته، جبالي راه ما مسناش كرجل سياسي، جبالي مسنا كانسان. جبالي عنده مشكله بسيكولوجيه تو يقريو فيها في الرازي في منوبه نتاع امريكا. هبلوا قال لك الانسان العادي المتوازن يضحك ويبكي، هذا كترينو ديما يضحك. تقول له تونس كلات بعضها، تقول له عندنا كرتوش دخل من ليبيا، عندنا 4000 موتى ما شاء الله. انا متاكد هو عتاها. والسؤال في حومتي مش شنو هو السلعه، شكون يبيع له السخته خلينا نشيخوا معاه، السلعه تقطع. مشيت سالت ولاد حومتي، مشيت ستة قفص حبيت نعرف شنو هي السلعه. تناو راهو تلمون الايامات ديمقراطيه وعملنا ثوره. واحد في حومتي تهناو حريه كبيره ياسر، في حومتي باعوا له زطله مضروبه
طلع مثقف الوليد، مش اشكال المركز يعرف حقه، مرمدهم في المركز. هزت له معاه قال شنيا هذايا؟ شنيا هذايا؟ لوش عملنا ولدي لما الثوره نحن مش يقعدوا يبيعوا لنا زت له مضروبه، وين حقوقنا نحن؟ زت له مخلطه بالحنه، عملت جبتين نلقى روحي محني ومصدر كي العروسه، كان كملت الطبليه مالا نلقى روحي مفحش على الحوت وحبله انا. سالت التكفز قلت له برس امك حوم جبالي عاتيها، قال لي ماشي زطله. قلت له عليه؟ قال لي زطله تشيخ ساعتين ومن بعد تفيق تقول يا شعب سامحوني كنت شيخ. قال لي هذا مكمل على طول. قلت له شنيا؟ قال لي زرق في السوبيتكس، السوبيا تزرقها هذيا تقطع لك عروق مخك تعيش عمرك كل سعيد. قال لي يحرقوكش بالنار تقول يا اخي. رجوليه انا زدت تاكدت اللي هو شيخ. تذكروا عمليه وقت هزت علينا الزبله في حي الزهور، في مسب حي الزهور ولا وين؟ تونس كل نتنت في السيف، هبطت عمل زياره فجئيه هو الجارد كرات نتاعو، قبل ما يوصل حي الزهور الزبله ضربته من برد والريحه، زاد شيخته عملت له رابيل نتاع الشيخه، عمل وقال اقوى جمله دخل بها للتاريخ في قلوبنا، رئيس الحكومه غزر قال وين الحكومه؟ يوديك الجارد كرات اللي معاه هبلوا، قالوا صقر 6 صقر 7 صقر 6 مثبت رئيس الحكومه معنا؟ لا قال لك وين الحكومه؟ مالا نحن شنو شجر معاه؟ شوف له قناص يرحم والديك. ريت هذه المشكله اللي عملها في تونس وضحكنا وتعدت سلامات. قال جملتين بالفرنسيس الجبالي، الجمله الاولى تعرفوها مشكل اللغه الفرنسويه والعربي، كوكتيل عمل. قالوا له راس مال ايجابان. نحن ضحكنا. ساركوزي وقتها يحكم في فرنسا، مازلت اول الثوره، ساركوزي قام يرعش قال ما عادش يدخل لي حتى عربي لتونس، تونسي حتى التوانسه الكل رجعوا لهم باسبوراتهم اكسبلسي، راس مال ايجابان. موليير قام يتقربع في القصر قال سيبوني نخرج نعطي دماغ ونرجع نموت. لو راس مال ايجابان. قالوا له كلمه وا ساركوزي راهو بالكشي مش غلطه، بالكشي حكومه مازالت مامشه، مازالت كي خرجت من الحبس، وبلاد مازالت كي عملت ثوره مازالوا داخلين بعضهم. قالوا له رد بالك راهو، قال له واحد فيهم الحكومه ذيك 20 سنه حبس والله لا هيش مات، اما راهو دخلوا الحبس عام التاكسيفون ب100، عام تهز 100 باش تكلم صاحبتك السيفون الازرق يهزبوها تقطع تلوح ل100 وتمشي. خرجوا يلقاو بلوتوث ووي في وبورتابلوات وسون فيل. جبالي وقت عملوا له وي في القصر قالوا له عملنا لك وي في، دخل القصر سربسها بدا يحسب اون في دو في تروا في. دخلوا الحبس بالرسمي مساكن. راهو فيهم شكون 13 سنه في ال20 سنه. جبالي قال لك 13 سنه في بيت ظلام، ما راه حد محكمه حد، فما خنفوسه تدخل له كل يوم ولا يحبها يعيط لها خنفوستي. والباري قال لك عرش جابوا كفاره. كيفاش عرفت؟ واحد كي يخرج من الحبس يقولوا له كفاره يا معلم، قال لك الكفار يموت عليك، المره متعدي بحذك وجينا كفار خلط عليه با. جبالي قال جمله اخرى بالفرنسي، غلطه بالفرنسي. فرانسيس قال لك مش غلطه بعد عام حكم، قال لك لا رئيس نتاع بلاد فرنكوفونيه توانسه فايقين عملوا ثوره مش غلطه. قال لك حتى الجوارات التوانسه ما يغلطوش فيها، هذه جواراتنا مكبر برك الله عليهم في الفرنسي. الجول هنا وفرانسيس بتاعه غادي. انا باش عرفتهم قويين فرانسيس اخ هو جوار في تونس، درني سمعته يحكي في الراديو، قالوا له بون عملنا جو باهي تونس الكل يسمعوا فيك، عندك شي ديديكاس؟ قال لهم والله الديديكاس عملت عليها عمليه لاباس، راني باش نرجع نلعب توا وصافا. حتى ذوما ما يغلطوش فيها، هما كي سمعوها جمله غلطوا، تعرفوها راهو مش بالحق نحكي معكم مش بس. قال لك هذيا لا ماهيش غلطه، هذايا كود نيوكليير ما بين الجبالي وايران، يحبوا يضربونا تقواو الاسلاميين. قال لهم حب يقول بريباراسيون، هو زادها اونتين ولا تي، ذاك اللي هبلهم سوتو كملها بضحكك الثقه في النفس. قال لهم لا بريباراتاسيون. ذكروها ولا؟ قال لهم لا بريباراتاسيون. قال لك لا مش غلطه، قال لك الراجل في مخه رئيس وضحك في الاخر، ومع صحافي فرنساوي وقتها فكوا له ناسيوناليتي. وجبالي تو محكوم عليه في فرنسا الاعتداء بالفاحشه على اللغه الفرنسيه. قال لك كود نيوكليير باش يضربونا هذوما في امريكا، باش يضربونا في امريكا وفي فرنسا مع ايران.
قال لك قبل ما نعملوا حتى شيء حضروا الاساطيل نتاعهم والطيارات، قبل ما نضربوا جابوا 3 علماء من السربون في اللغه الفرنسيه، قالوا تحلوا الفيديو نتاع الجبالي تفهموا لنا الكود لا بريباراسيون هذيك، فانا بلاد وانا بنا نوع نتاع سلاح باش يضربوا. حلوا 3 علماء فيديو كي وصلوا لكلمه بريباراتاسيون سيرتو من بعد زوز منهم ايموراجي انترن توفاو بالوقت. قال لك مش معقول. واحد بركه قعد حي ليتو ما قعد حي مكمش هكا عرفني كيف يعيط طريق انا لا شو زبال رابط روحه في التوريفيل. قال ولا العاد نخرج. ليكول هذيا نتاع الجبالي نتاع الدقديق اللغه الفرنسيه سي با لا بلو دونجوروز ني لا بلو كونتاجيوز، لكن ماك تعرفوا لي زيكول انتوما يتطوروا ديما يخرجوا تلميذ يطور ليكول هذيك، وخرجت ايكول جديده في فرنسا توا ماهيش غلطه بالفرنسيه يعتبروها مرض معدي، وتوا لقاو له فاكسان اسمه لا توميزاسيون، ولا يوريها الحبايب توميه كي تتكلم بالفرنسي. مرض معدي نساء الكبار قالوا لنا عليه نحن صغار وتلفنا، قالوا لنا مرض التوميه تسمعوا به؟ نساء كيفاش كانوا يدعيوا يعطيك توميه في الجيش ما تبراش. يبقى هذه هي لا توميزاسيون. لا توميزاسيون سي التوميه كي تتكلم فرنسيس ما تغليه ما تغلطش. تكلم فرنسيس عباره حتى الفرنسيس كي جلده تغسل فيه تمرمد والدين امه الفرنسيس. وين يضربك المرض التوميزاسيون هذا اللطف اعوذ بالله مرض التومي؟ في العروق الزوز في شفايفك في النطق نتاع اللغه الفرنسيه. ومعدي هذا من الاول تهبط لك السخانه العرق ومن بعد فمك قال لي رعشه كسرتني وانا داخل المطار. جمعة نحضر في جملتي بالفرنسيس قلت والله ما نوري والدين امهم الفرنسيس النطق نتاعنا والاكسون باريزيان. مش فرنسيس هذا النطق والاكسون باريزيان. جمعة نترينا في الدار قدام المرايه وحدي بونجور لو بوبل فرونسي واه هادي انا خلطت قدام ديواني وقال لي بونجور هبط لي العرق فمي ولا يرعش هكايا قال لي كاسكي قلت مسيو جو كخوا اون توميزاسيون laissez-moi vérifier. بيجو لي بيبلي فرنسي يخرج يا تومية سايبيني يا ربي عليه يا ربي قل اعوذ برب الفلق يا ربي سايبيني يا رب طبعي فيا حتى في المطار يا ربي سايبيني الله يوريها لحبيب. بون والله زاد التومية ما كنتش عامل بروجرامي وقت نكتب في المسرحية ديرنيير فيرسيون ما قريت لهاش حساب تز وتزلت تظهر لي طريفة تضحكني ما سان رونكون. لكن اخر مرة شفتها برنامج جابوها في كلام الناس مباشرة تونس كل تفرجت فيها وجابوا معاها 4 ديبيوتي قلت لكم ضربتني في النطق وجابوا وليد كان ذكروشي شامبيون دي موند في الشتيح تونسي نورنا هز جوائز نهارتها هبط شطح مايكل يودي تونس كل باهتة هكايا سالوهم بالواحد قالش قولك اللي قال اكستراوردينير واللي قال محلاه واللي قال تبارك الله عليه كي وصلوا للتومية هبطت راسها يا تومية اش قولك في الوليد اللي يشطح تونس كلها عملت هكا خوفنا عليها يا تومية شبيك يا تومية شبيك قالت عمل حركة لا أخلاقية. تعرف على شنو؟ ما هو يشطح مايكل يعمل قالت لك هذيك حركة لا أخلاقية وعليه نفضحوا في بعضنا مباشرة الوليد عليه بالك شي يكرد يحك بالك شي تهراو له بشتيح الوليد ما نقفوش مع بعضنا بالك شي عنده البغبش بالك شي مسكين من البلاتو ما لقاش الوقت باش يبدل واحد هاز له البغبش كيكا نفضحوا بعضنا ما نستروش بعضنا توانسه على المباشره العالم كله الحركه الاخلاقيه جبتي له شويه فرينه ولا شويه تالك وسايبتيه عنده البغبش لولي اش نعملوا مايكل يا اخي كيفاش توفى الله يرحمه بالبغبش مايكل توفى بالبغبش والشطحه يسخيلوها شطحه والعباد يصفقوا له لين مات صغير مايكل وصل لي يكرد والعياط قبب في الشطحه نتاعو يوخر يعمل لين هزوا ربي والعباد يسخيلوها شطحه ويسخيلوها كوريغرافيه هو الخوه باش عليه البغبش تاع امريكا بليدي ياسر مايكل الله يرحمه. بون شكون ما يعرفش مايكل لكن مش كلنا نعرفوا مايكل كيف الجينيراسيون تاعي من زاني 80 حتى لي زاني 90 اللي عاشوهم مش اللي تولدوا اللي عاشوا لي زاني 80 90 لادوليسونس نتاعنا
نحن نعرفوا مايكل، الاخرين يعرفوا مايكل، فمش واحد ما يعرفش مايكل يقول لك نعرفه ونعرف فيديو، لكن تعرفوا مايكل وقت فينومان. مايكل كان يخرج غنايه ولا لبسه العالم الكل يتاثر، بالبهايم، بالمثقفين، بالشعوب اللي كيفنا نحن وقتها شعب. لزدوا بالكم ساعه، خلينا نرجعوا للكونتكست. لي زاني 80 يكذبوا علينا الكبار، قال لك الدنيا كانت خير، يبهبروا علينا. اش كانت خير؟ كانت عندنا تلفزه واحده اتاتي تحل لما تفقس لك مرارتك، تحل الستة متاع العشيه، وعندنا الرايون ونوري بلو، تنحي الكسكاس باش طيب كستي ما عادش تجبد الرايون، وهم يقول لنا كستي ولا رايونو، رايونو بالقديد نقولوا له بالحق مزير يا كلبه. كان عندك الفريغولو، ما كانش فما جيرفي ودنيا، كانت تعمل ضربتين فريغولو وجهك كله يقعد احمر بالدول الاحمر بالدندونه. بالرسمي كان فقر كبير ياسر، فقراء، وكنا الصراحه كنا نلبسوا كسرى والمحلولين هكا. هذاك علاش بلاد كانت نظيفه، راهو نكركروا بلاد كنا نظفوها هكا. فقر قبل، لكن تعرف شنو؟ مايكل دخل قلوب العالم الكل. مايكل كان يعمل كل الشعره اللي كايه تهبط، ونحن وقت شعوراتنا حرش 50% من التوانسه. اول مره حسيت روحي بوغوس انا صغير، كنا نهبطوها كاين نبداو قدام الليسي في نهج الباش، مركلينها بالشعر خاطر نكاليها في خشمك شويه كور ناتوريل وتبدا هكا. وكنا نلبسوا كل كلاس فوق السروال، وكلسون مماتك فوق الجين هكا. مايكل كان يلبس هكاك، وانا كنت فقير، كنت نعمل ناب نتاع طاوله كيما مايكل، كنا ديما واقفين هكا. ونهج الباشا تذكر هيك بنت حومتي، نهج الباشا كان ذكرتك اخت رمزي، صحيح ولا صحيح ولا فوالا ذكرتها، بنت باب سويقه، تحيه خاصه ولاد حومتي فوالا. تعرف شنو؟ مايكل جاكسون قبل كان يخرج غنايه العالم الكل يغنيها، ونحن توانسه كنا باهيين في الفرنسي وفي الانجليزي. راه قبل يكذب عليك، راه ما فماش لغات. نعرفوا كان سبان الله يربحك ولا يدقدقك. تصور حومه كامله نبداو تونس الكل لتوا مازالوا فما جبوره يعملوها، يغنيوا مايكل، كنا نغنيوا مايكل. بك الانجليزي مدرح نتاعنا، مش الانجليزي مدرح، نو انجليز ما فماش، مش على القليله بتاع كلمه الانجليزي مكسر، لا عاملين انجليز وحدنا، وكنا مقتنعين لي مايكل صحيحه نغنيوا فيها. ناجي الباشا كان بنات صافي، ليسيات كانوا بنات وحدنا، نخرجوا ديما قبل بربع ساعه، نحب نترد ديما نبزق على المعلم كل ربع ساعه يطردني باش نخرج مع البنات بالضبط. انا واللي يحبوا مايكل الكل، البنات كانوا يحبوا مايكل زاد، من شكلهم كان مايكل، كانوا عندنا الكراه بلا ديار، هما يخرجوا نحن نبداو نغني لهم في مايكل، نبداو عاملين هكا ساعه كنا مكوزين كي مايكل، زبك الشابو هذيك ادري شنو، ونبداو نغنيو زعما صحاحه، وكنا زعما كل مقتنعين صحيحه، شعب كامل كنا جبوريس. اصبندس انن اكبندس اسمندس بندين اكبندس بندح اسمندح اسمندس بندح اكبندس بتصح اكبندس بيده اسكوس كزنا. اي نعم مجبوره على الاخر كن، وكله غالطه يقتلك، يا انا غالطه حافظها شربت مين كبندس مندح هذيك. كلي بعد صاحبتك تضرب فيك وتبداو في شنية الباساج قاعدين، تقول لك غني لي كبندس بندح، تقوم كي العفريت وحدك كبندس بندح اسمندس، والله كل ايامات ما احلاها. تقفص ولد حومتي تضرب في اشب بنيه في نهج الباشا، ما حبش ترومه، قال لي عبد الله ما حبش ترومني كي المزيانه، قلت له عليه؟ قلت له غنيت لها كبندس بندح، قال لي غنيت لها سبندس بندح، قال لي عملت لها ثريلر، قلت له كيفاش عملتها ثريلر؟ قال لي خرجت لها من مسكوك في ثريلر ما مايكل يخرج من القبر، قال لي خرجت لها من مسكوك، قول لي ريحتي خرم، قال لي عملتها بيور، قال لي عملت لها ثريلر نتبع فيها، قول لي ريحتي شايطه، قال لي للدار، قال لي حتى الجريبه معايا وشيء. قلت له شنو اخر؟ قال لي غنيت لها نو منا نكرع تاع بوب مارلي، قال لي ثنيه كامل نو منا نكرع. قلت له شيء؟ قال لي شيء ما رمتش. قلت له طفله رومانتيقيه هذيك، تخلينا في غنيات يفجعوا كسبندس بندح، وعندنا 3 4 بنات رومانتيقيين برشا، زايد باش تعمل لها ستيب سبندس اندح هذيك. قلت له عندي غنيات هذيك بالرسمي يرموها الغنيه هذه. قلت له تخلي الدنيا تظلم شويه الستة متاع العشيه، دوب ما تدخل زنقه مزنقي وحده وتغني لها سبين اسمان اسنا. هذيك مايكل يبدا يتمسكن فيها، عرفت؟ يبدا يعمل في سوابعه هكا،
قلت تعمل سيبعك بالفاس ما تغني سبيدي سمادي سنا سبيدي سمادي سحا. قال لي علمها لي. قلت له حافظهم لي بارول وطاني نكتبهم لك. تصور معناها خلقنا انجليز وحدنا. الانجليز بيدو ما يعرفوش يقراوا. عيط له نهار لحد في دارهم، دار عربي قعدنا نعرم فيه في سبيدي سبادي سحا. قلت له ارخف بدنك ما تتشحرش، شفايفك طيحهم. سبيدي سبادي سلا. قال لي سبيدي سبادي سلا. قلت له يا بيه مغالط، مش سبيدي سبادي سلا، اسمع سبيدي سبادي سلا حابس حا. قال لي ليه سبيدي سبادي سلا راجل ما نقولش حا. باندي علي هو حرت خرج له ابوه بعصاه. قال له ولد كلبه كي يقول لك سبيدي سبادي صحا سبيدي سبادي صحا قاري اكثر منك ابهي. تعلمها غناها لها تقفص باندي على الاخر اعطت منظر اخر الحكايه. هي خرجت اختفى خنقها قال سبيدي سبادي صحا. والله محليه الفقر، تحيه خاصه والله ما بن الفقر. توحشت الفقر، توحشت الفقر. الفقر ايه محليه. جاني دانييرمون دق عليا باب الدار قلت له حدك الغادي ترجع. سيفري 10 ما يزي قلت له سافا يزي معلم. فقر تعرفوه الفقر انتم ولا ما تعرفوه؟ جينيراسيون تاعي تعرف الفقر بالكدا. فقركم يضحكني انا. هذوما كي تحكي لهم سيدي جزيتو لي جون هذوما 20 تقول له فقير، تعرف كيفاش يحس علاش يحس روحه فقير؟ ما عندهمش بلازما. ماماش بي ما عنديش ايفون 5 انا. عليه ماما ما عنديش ايفون 5 انا. عليه ليسيكل يضحك عليا بالكات انا. ماما توا متخلفه. نحن مش ما عندناش ايفون 5 فقر نتاعنا. علاش دودوزوم عندك سنين فمك طاح بالدماغ. سلفت فم عزيزي مره بالشكلت واحده حكيت معاه. الفقر الميزيريا تعرفوه راسو زنبه. 4 من الناس يعرفوا راسو زنبه متلفين. عندكم الحق ما تجدوش خير. راسو زنبه هي تصير على البنك. بون خلينا نحكيو في حكايه. انتوما توا عندكم في دياركم والله محلاكم والله صح عليكم. تربيتوا على اساس عندكم بيت النوم، بيت الفطور، بيت درشنوه والصالون، نحن ذاك كل ما بعضه، والكوجينه والتواليت كلهم فرد بيت. كيفاش تعرفهم؟ نحن تعديت من بيت البيت. فحج على مماتك بيت الفطور، على ولاد خالك هذيك التواليت، ولد عمك متوفي هذيك الكوجينه رسمي. وكنا نقعدوا على جلد وجراري. مش معناها كي نبولوا الناس كل ما بعضنا ما عادش تعرف شكون بال. لا تعرف لا مماتك لا ابوك لا حتى الكل نقوم الصباح شكون بال. والله غير مماتي ديما مماتي تاكل في الترايح مسكين. بولتي وين جي راسو زنبه؟ كلمة دلين كيما انا في سيونيك. العائلة يدلوهم يعملوا لهم بنك. هذاك الدليل بنك راهو ما يرفعك كان انت. وفيك الجرية الموس نتاع قبل. عرفت ترقد فيها اكثر من 40 ايام تاخذ الفورمه نتاع بذنك. كل شهرين تمشي تهبط ولا بالحق حتى لين تولي كانك في قبر تولي تنفس بايب. هذيك. بون تقولوا شنو هي المشكلة؟ ليه؟ حتى الغادي العزرة وانا بدي كنت عايش مدلل بالنسبة لي. وين وجي راسو الذنبه؟ الفقر راهو يخليك انفونتيف. كي يجي ولد عمك ولا ولد خالك ضيف ويمشي يرقد. برقد بحذا لطفي في البنك. وين امي تدج دايا مش مرفوعين دايا اللوط. وقتها خلقوا ميثود اسمها الراسو ذنبه. سقيه في وجهك وسقيك في وجهه. تقول وين شنو هي المشكله؟ با تصور انت ولد خالك 4 سوايع يمشي في السيف ببوت ليلون باش خلط لداركم وروح مدقدق ما لقاش الوقت باش يغسل ساقيه حتى كي باش يغسلهم سيراريان لازم يقصهم وحطهم لك في وجهك. لو بونور توتال. انا ولد خالي توا لا نعرفه بالوجه. مره واحد جاي قال لي ولد خالك، قلت له ولد خالي؟ قال لي ولد خالك. قلت له نحي صباط. عاد نعرفها عائله واحده تسمى انت حول مونك.
يبيع لنا في تروف ب5 من ساقوس. منظر الصوت، اما المخ بارك الله عالم. باش عرفتوا ذكيه، انا عامة اللي قتلوا شكري بالعيد الله يرحمه، تحيه خاصه للشهداء نتاعنا والناس قاعده تموت على خاطرنا. خرنا ناس قالوا له سوق وزير الاول، قالوا سيد الوزير لا وزير الداخليه، قالوا سيد الوزير عندنا واحد مات مازال كي قام من النوم، قال بالله ما فهمتش أنا. كل ما يقتلوا واحد في البلاد هذه تقوموني يعني؟ راني وزير الداخليه مانيش عزرائيل، انا قتلته. ومن بعد سالوه قالوا له كيفاش مات؟ الذكاء نتاعو وحكومته، قال لهم بالله حسب العبقري نتاعنا بوشلاكه قال لك الجثه لقوها ميته. لا اله الا الله. تقول صور متحركه مش نهضه ذو، خاطر نورمالمون في مخاخهم هما النهضه الجثه يجيو يلقاوها حيه. بعد ما تموت يسالوه يقول لك شنو حوالك؟ يقول لهم والله يموت صبا واحد قتلني هرب ولا مش عارف توا بعد كي نرتاح شوي. ليه واحده منهم في المجلس التاسيسي تعرفش قالت من جماعتهم؟ قالت نعملوا درس ثقافه للشهداء. تعرفش معناها تدخل درس ثقافه درس ثقافه تلقى شهداء يلعبوا بيك بونج بعد ما يموتوا. العب معلم قتلوك انت كرتوشتين وانت حرقوك من بلادهم. دقري زيرو حتى بعد تحت البهيمه بشويه يلعبوا. وبعد سالوه قالوا له بالرسمي شو مخه وين وقفه؟ قال له سيد الرئيس بالله علاش قتلوه شكري بالعيد؟ الناس الكل تعرف شكري بالعيد قتلوه على فيسبا 125 سكوتر يتسموا النوع هذاك. شو مخه وين وقف؟ قلت لكم خاخم على 87. قال لهم قتل على دراجه ناريه من نوع الموبيلات. موبيلات؟ حلايب يقتلوا موبيلات؟ انا حبيت نحللها. سالت يما كبار قلت له علاش حكومه العريض وجبالي وجماعه؟ قال لي ابتلاء من عند ربي. قال لي فما شعوب ربي ابتلاها بالطوفان وبالجراد وبالتسونامي. قال لي انتم بحكومه الجبالي والعريض وما كفرتوش وقعدتوا مسلمين من دنيتكم لجنتكم، ربي يسامحكم الذنوب. ربي يعرف شو يعمل. طولش عليكم. جاني واحد كل مره قام كامل ببليك سخن قال لي يا شنيا انت سبيت الحكومه والمعارضه كانك راجل سب السبسي. قلت له شنو؟ قال لي كانك راجل سب السبسي. قلت له ايش نحكيو عاد ايش؟ راهو السبان السبسي ما يدخلش في منظومه الرجوليه. السبسي حاجه فينومين لازمنا نحلوه. السبسي قلت له ما نجمش نسبه، تحب يطيح فيا؟ قلت له السبسي راهو كان جات بلاد محترمه روحها راهو كلاسي اثار. السبسي راهو نورمالمون كل عام يرموه نسبه. تعرفوا السبسي قلت له عمره 4000 سنه. السبسي طهر مع سيدي محرز راه نسبه. قرا لعب شكلا مع سيدي بن عيسى. يودي السبسي قبل البلابي في تونس. السبسي حاجه قديمه ياس. السبسي تلمو قديم ليق معاهم الاهرام. كان اصحابه وفرعون طايحين القدر. الاخر يقولوا صحة فوق والاخر يقولوا صحة خفرة. افهم انت؟ تعليسة كي دخل تونس 3000 سنة موجودين نحن. السبسي موجود في البحر في كرتاج بين شغال يحوس وقتها بوغوس صغير عمره 2000 سنة وقتها. بوغوس صغير مابس مايو عيني خضر ومشكل المايوات نتاع توا ما كانوش مايوات توا ورقة نتاع كرموس حاطتها. صور بوغوس هكا ومكبوس وعيني خضر. عليسة دخلت ما عندها والي غزرت له غزر لها ضربوا في بعضهم بوشوا. جو كومبرون فما فينومين صار خلينا نحكيو فيه. انا قلت نبوشوا لي جون جينيراسيون تاعي نقولوا نبوشوا ضحكوا عادي عنا وكل الكبار الكل ينعنا طلع عليهم قداش بلاد العبدلي وبلاد نتاعهم تاعو. فهمتش الكبار ديما يربوا فينا تقول مؤسسه ورانا كبساتك على لا يربحك كل لبسه لابسها نبوشوا يا كلب يا فاسد. عندكم الحق باش نحكيو فيها الحكايه. الكبار سامحوني عندكم الحق. نحن جلطامه جينيراسيون تاعي في كلمه نبوس جلطامه نبوشوا. تونسي كيحكي لك كيفاش بس صاحبته ولا مرته يكرهك في البوس. بوشتي معاه بي عليه بوشت معاه عملت لك الوحده كاردياك تقول عرفها في اكسيدون بوشتي معاه. تونسي يكرهك في البوس. فرنساوي كيحكي لك على البوس يحبك في البوس. تقول له كيفاش بوس صاحبتك ولا خطيبتك يقول لك وي اون سي امبراسي اون ا فلورتي نو دو ليفر سو سون effleurées. وي
ايه ماذا بك تبوس؟ مازال ما كملش وانت تبدا تلوش. ايه تنبوس؟ مثال تعطيوني عجله تراكتور صباط نبوسو يا حاج ايش نبوسو؟ قال لك فلورتي ما مشتني نبيشتي بيه. جلطامه في الحب. لكن خلينا نفركوها الرمانه. منين جات جلتيم؟ الجلتيم والكلمه الباهيه والكلمه الطيبه سي دي كود، واللي كود نتاعنا ذوك مورثه ورثناهم على والدينا. والدينا جلطامه وهما مساكن زاده والديهم ورثوا على والديهم جلطامه اكثر منهم. دونك الجلتيم نتاعنا ورث كيفاش؟ ورثناه على والدينا. ايه ريت نحن نقولوا نبوسوا هكا امي وامك وبابا وابوك هذوك نهار كامل يربيو فينا جلطامه اكثر منا. نحن نسميو فين ونقولوا نبوس. تعرف يقولوا هما؟ قطعتها. ذيك لعبتها امي تربي فيا كنت تقطع بابا. كنت تقطعي وانا حسيتيني في تبويشه. قطعوا نعم. بابا كان كي يحكي على امي ولا صاحبته قبل تقول يحكي على مرقه خضره مش على مرأة. قطيت كليت عليه كرشه امي ولا شربه يا بابا عليه. هما مساكن قلت لكم ضحايا متاع والديهم. هكا مماتي ومماتك وعزيزي وعزيزك. هكا الحاجه هذيك اللي فولاره وتشد السبحه وخارج انت تقول لها مماتي تبوس لها راسها ادعي لي دعوه خير. ليه؟ استني قبل ما تدعي لي دعوه خير. تعرف كانوا يقولوا هذوكم؟ نحن نقولوا بوشت ويكبر منا يقولوا قطعت. هذوكم يمغتوا كان عزيزي ومماتي ومماتك كانوا يمغتوا. ليلة الدخلة مماتي سكرت على والدين امه الباب قالت له كب ساعدك. قال لا يربحك نحن والدين بوك. تمغتني يا كلب جملنا يمغتك جملنا عن والدين بوك. يمغتك الحاجة هذيك تدعي لك دعوة خير. وك الحاج كان دعيتي لروحك دعوة خير. تعال خلينا نبوش انت كنتي تمغتي ان شاء الله ربي يسامحك. مماتي ما تسمعيش توا ترستي ما تمغيت هذاك. اي نعم. جلتيم جلطامه نحن في كلمه الحب. علاش؟ عقده. الشعب التونسي تربينا الحب والبوس معقدين منه. كلمه الحب وكلمه البوس رباونا على اساس حاجه مسخه في مخاخنا. ما تنجمش تحكي فيه مع حتى حد لا في التلفزه لا في دارك. مرباونا على اساس من الصغار حاجه مسخه. انت تتكلم يقول سكر فمك نطلع عليك ما تحشمش. دونك في مخك من غير ما تشعر حاجه مسخه. لا بروف حتى واحد ما ينجم يقول طول نحبك طول. تونسي معقد من كلمه نحبك. يلزمو يمرمدك باش يقول لك نحبك. لازم يخرج العقد نتاعو الكل. قبل ما يقول لك نحبك شو يقول لك وراه؟ نعم بوك صحتي غراق قداش نحبك. نعم والدين امك. عقده ما نجمش يقولها طول خاطر مش مسرحه. وتحبوا تعملوا فما اكزرسيس في البسيكولوجي سهل ياسر. فما سؤال يسالوه لاي شعب في العالم. فما اللي نجم يجاوب فما اللي تكونس. باش تعرف على شعب معقد ولا سهل ياسر. تونسي امريكاني فرنساوي انجليزي اسالوا السؤال. سؤال سهل ياسر. قل له اسكو تو ديجا فيو تي بارون سومبراسي. وشنو رايك؟ تصور تسال التونسي هذا مازلت ما كملتش السؤال. انت تقول له امك وابوك يكسر لك فمك. فرنساوي ما انت كملت السؤال يجي يقول لك وي وي فرحان يبدا مرتاح يقول لك وي جي ديجا فيو مي بارون سومبراسي et je suis très heureux parce que j'ai compris en les regardant s'embrasser j'étais bien et j'ai compris que j'étais le fruit de l'amour. شوف محلاهم. فهمت لي انا ثمرة الحب دونك باش نطلع نحب العباد ونحب نبوس. اسال تونسي قل له امك وابوك يدي مازلت ما كملتش السؤال. انت يدي صعب باش قلت له قال لي امك وابوك شبيك مخك لا بيه شبيه يا قال لك امك وابوك بس يبصوا في شكون امي بابا يبصوا في شكون ولدي باش نقول ودي ربطوه غادي امي وبابا يبصوا في شكون. شنو يبصوا يا ربي يا ربي مش نبكي يا ربي. امي وبابا يبصوا بعضهم طب نقتلهم. امي وبابا معرسين بالقدر يا ولدي شبيه مرنا مسلمين ما نبوسوش بعضنا. كفار كانوا يبوسوا في بعضهم ولدي شبيه. امي وبابا يبوسوا بعضهم هبله ولا بالرسمي. بابا
فما برشا يقولوا وا كومام ماناش متخلفين لهالدرجه. انا نجم نتصور بابا وامي يبوسوا بعضهم، 10% منا ينجموا يتصوروا، اما حتى واحد منا ما ينجم يحضر لها ويعيشها ويرتاح. حتى كل لاعبينها متفتحين في مخك، اما في الواقع امبوسيبل، ولا تقوم تبعبع. تصور بعد مسرحيه مروح زعما متفتح ياسر، وعمل مسرحيه بتاع العبد هذيك بساعده، تدخل بعد تبدا من الدروس تسمع تقول مرقه شرب، ومن بعد تلقى امك وابوك يقطعوا. باش تعمل كيف فرونسي تقول لهم ماما بابا جو فوز ادور. لا لا، تدخل تاكل الشوك نتاع حياتك، تكون تضحك تقولي يا رب يا رب يا رب ايش عملت في حياتي يا رب، يا رب علاش يا رب علاش قهروني يا رب يا رب يا رب علاش خليتني نعيش في اللحظة ذي يا رب يا رب، علاش ما زيدش بتاعك قبل يا رب، علاش ما توفيتش قبل يا ربي، بابا وامي بعضهم انا في باليش. يا ربي يا امي ايش تعملي ايش تعملي يا امي ايش تعملي يا امي يا امي ايش تعملي. 1000 مرة قلت لك الرجل هذاك بيعدي عليه، قلت لك الرجل هذاك راه حياته الكل يقدم في مخه، راه قلت لك راني بابا نعرف وراني خامش مخي كيف وراه. يا امي وانا نقول امي مرا عاقله وبنت عايله تبوسي بابا يا امي، هذا يشرب لك مخك يا امي. يا بابا اهبلت تحب نكتلك، ضاق بيك الدنيا نسى العالم كله درت على امي يا بابا. امي يا بابا ما تقولش ولدي ما نسخفك، تي انا صاحبي ما نخزرش لامه وانت تدور على ام ولدك. يا بابا اهبلت يا بابا، يا بابا تبوس لي في امي يا بابا، يا بابا بوس لي امي، تعب شكون يبوس لك امك يا بابا. بون ما عاد عنده ضحكه كي اللي كوري ولا درا كيف بالتقسيط قرض ماخو. بون فما اكزرسيس اخر توا برشا يقول لك سافا عاد كوميم، فما والله فازه امبوسيبل. تبداش تونسي مش متفتح، تبداش تونسي عايش في امريكا وما في بالكش اللي انت تونسي. سؤال تساله لمخك ما يقبلوش، بالاديان ما يقبلوش، مخاخنا انا راني معاكم سورسين زعما ما نقبلوش. انت تساله مخك يعطيه مشطه يخرجه مهما كان التفتح نتاعك. حتى واحد منا حاضرين اللي يحب يسد وذنيه يسد وذنيه. حتى واحد منا ما ينجم يتخيل مماته وعزيزه يمغطوا، ما تنجمش مخك يقول لك لا. تصور انت في القايله سخنت عليهم القايله وخرجتوا لقاو رواحهم راسها راس، وعزيزك هكا بدا يلحم. هي اوه هاي ان هاي اوه ان حي هاي تحبي بابا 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 حي لا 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 قومي قومي واحدة واحدة، قومي واحدة واحدة ما تهبلنيش. صحيتي قاحزي قاحزي قربي بابا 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 صحيتي ما عمسي بابا بابا ما تهبلنيش، قلت لك بعدين راني عالف. من السكسي لاف بيبي حنا من حنا ان شوفوا الشعرية توا الباز نتاع الرومانتيزم نتاع التوانس. صحيتي يا ركحي تحركيش راني عالف. تحبي ثاك ولا نحو الفم؟ ازي انا بيدي معاش النجم. بون فك علينا من الحب، مازلت قوي علينا الحب والسكسواليتي. دخلنا نحكيو على الحب سوسيال، الحب الاجتماعي. 50 سنة مينيموم انا حسب ما نعرف وحسب ما حضرت وبرشا حكيوا لي توانسه نحبوا بعضنا. شبينا 3 سنين هذوما درنا بعضنا ولينا نقطعوا بعضنا نسبوا ترى شنو وانت يا كافر وانت يا مسلم وانت يا علماني. عليه 10 ملايين رانا بلاد صغيره وعندنا البحر نجم نعيشوا خير من سويسرا. تقول 14 مليار ما عادش حاملين بعض، تقول عرفوا غرس بعض.
الناس كل تكشش على بعضها وتسب 10 ملايين. ونعم تي فيلاج كي سبرون بور ان بي، بلاد صغيره 10 ملايين. نجموا نعيشوا سعداء. 10 ملايين ما نجيوش قهوه في الهند. 10 ملايين الصباح نشربوا مع بعضنا قهوه ونقوموا. في الجابون ناخذوا مع بعضنا المترو 10 ملايين ونبداو فرحانين من بعد الزين تساو باكين خويا تساو. نحن كم نسبوا في بعضنا 10 ملايين حكايه فارغه. اون بلوز ريتو كرهنا بعضنا. العالم من عملنا الثوره طلعنا في عيني. فما بلدان ما كانوش يسمعوا بينا. في الجابون ما كانوش يسمعوا بينا. تقول تونيزيا يقول لك اندونيسيا بالحق راهم ما يعرفوناش. تو ولاو يسمعوا بينا ويعرفونا من اللي عملنا الثوره. دنييرمون مشيت للجابون مهرجان تاع سينما. جاني مدير مهرجان جابوني قال لي عسلامه. قلت له تساو. قال لي توانسه بربي قداش انتم؟ قلت له 10 ملايين. قال لي بربي شبيك ما جبتهمش يتفرهدوا معاك. 10 ملايين حكايه فين؟ بعد غزل لي قال لي ظهر لي فيكم ذكيين برشا توانسه. قلت له شنو؟ ذكيين برشا. عليه؟ قال لي عملتوا ثوره. قلت له ليه مش ذكيين برشا، اذكى شعب في العالم. قال لي ليه؟ عاد نحن شبابنا اذكى شعب في العالم. قلت له ليه معلم؟ توانسه اذكى شعب في العالم. قال لي نحن شبابنا اذكى شعب في العالم. قلت دون مو ان اكزومبل. قال لي بان ابهم جابوني يصلح اورديناتور. قلت له شنو نقول لك جابوني؟ حطها في مخك في ابهم تونسي حطيناه رئيس.